بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أينما كنتم وأينما تواجدتم مع هذا اللقاء الجديد. تكلمنا بالفيديو السابق عن الرشح والقريب، تداعياته، كيف نتعامل معه. ذكرنا بنهاية الفيديو السابق وصفة ووعدناكم أنه نتكلم عنها في فيديو منفصل عن عناصر هذه الوصفة. نتكلم اليوم عن عين الجرادة اللي ذكرناه بالوصفة السابقة. عين الجرادة هذا نبات عطري من عائلة الكرفس من فصيلة الخيميات. سبحان الخالق، هذه النبتة غنية بمعادن وفيتامينات، يعني صعب تتواجد بهذه النسب العالية بمنتج آخر، منتج طبيعي. الملفت للنظر بهذه النبتة أنه نسبة البوتاسيوم غنية بالبوتاسيوم، ونسبة البوتاسيوم فيها عالية جدا، يعني تصل إلى أكثر من 700، وفي بعض الدراسات تقول تصل إلى أكثر من 900 ميلي بالمئة جرام الواحد. هاي بالنسبة للعنصر البوتاسيوم، يعني الأفوكادو وعظمة الأفوكادو وجلالة قدر الأفوكادو واحتوائه على مواد أيضا غني بالبوتاسيوم، ولكن بنسبة أقل من النسبة المتواجدة بعين الجرادة. الموز أيضا يحتوي على معدن البوتاسيوم، ولكن بنسبة أقل من الأفوكادو وأقل من عين الجرادة، فلذلك نسبة البوتاسيوم بعين الجرادة نسبة عالية جدا. عين الجرادة مثل ما ذكرنا غنية بالمغنيسيوم، غنية بالمغنيزيوم، بالمنغنيز عفوا، غنية بالبوتاسيوم، غنية بالحديد، غنية بالكالسيوم. والكالسيوم الكل يعرف أنه هذا معدن ضروري لمسألة العظام والمفاصل. الكالسيوم غناها بالبوتاسيوم، إذن هي مفيدة لأمراض القلب ومشاكل القلب بشكل عام. من مضادات الأكسدة القوية جدا، فيها معادن وفيتامينات، تحتوي أيضا على الفيتامين ألف. فيتامين ألف ضروري بالذات بهاي الفترة بمسألة الرشح والقريب والفيروس المنتشر، فصعب تقريبا اختصارها هذه العناصر والفيتامينات، ولكن نحكي أو اللي حكيناه فيض من غيظ بعض من غنى هذه النبتة. ونحكي اليوم إن شاء الله عن الاستطباب بها بالنسبة لموضوع الرشح والقريب ونزلات البرد. ممكن الإنسان أثر الرشح والقريب يتعافى بشكل تدريجي، مثلا من أول يوم أو ثاني يوم وتخف الأعراض إن شاء الله، ممكن باليوم الثالث يتعافى، لكن تبقى ممكن مثلا سعال، كحة يعني. فالكحة أسبابها إن أهم سببين لها. السبب الأول ممكن تكون مشكلة بالحبال الصوتية، مسألة انقباض وانبساط الحبال الصوتية ونقص مغذيات لهذه الحبال الصوتية، وهذا يعزز بالألبان والأجبان بشكل عام. نكون عززنا هذا النقص وعطينا الحبال الصوتية المغذيات اللي تحتاجها. الشق الثاني اللي هو الرشح والقريب، ممكن من نزلة البرد تكون قوية ويتأثر جسم الإنسان بها بشكل كبير، فتخلف هاي السعلة أو الكحة. فعلاجها أيضا إن شاء الله أيضا بسيط، وأيضا بنفس هذه المادة العظيمة. قبل النوم، قبل ما ينام المريض بدقائق، يعني عندما يستعد للنوم، نحضر له كوب 150 إلى 200 ميل كوب ماء، نوضعه على النار نغليه. عند الغليان نوضع به ملعقة كبيرة من بذور عين الجرادة أو من عين الجرادة الجافة وليس الخضراء. نترك هذا الخليط يغلي من دقيقتين إلى 3 دقائق فقط. طفي عنه، نصفيه ونعطيه للمريض
قبل ما ينام إن شاء الله ينام بشكل مريح وبشكل هانئ وتخف عنه السعلة. ثاني يوم صباحا أيضا أعطيه كوب من هذا المشروب، إن شاء الله يومين 3 بالكثير أيضا تنتهي مسألة السعال. نعزز الأمر بموضوع الفيتامين سي ضروري مثل ما حكينا بالنسبة للرشح والقريب للسعال، فضروري بشكل عام وخصوصا بأمراض الشتاء وما يتعلق بأمراض الشتاء الفيتامين سي. فضروري الإنسان يجب أنه مثلا يشرب عصير الليمون أو كرر الفريش، تحضير منزلي حضره بالبيت بدون أي إضافات، لا سكر ولا أي شيء ثاني، ويشرب عصير الليمون. يحب يضيف نعناع لعصير الليمون، يشرب عصير ليمون ونعناع ممتاز. يحب ليمون لوحده أيضا جيد. غرغرة أيضا جيد، بالذات بمسألة مثلا لما يكون احتقان في اللوزات، غرغرة تغرغر بالليمون ويشربه. أيضا البابونج ذكرناه سابقا، غرغرة وشرب البابونج أيضا مادة قوية جدا ومطهرة ولها فوائد عظيمة إن شاء الله نحكي عنها فيما بعد. لكن النقطة المهمة، نقطتين بالأحرى أحكي عنهم بهذا الموضوع، موضوع نزلات البرد وموضوع السعال. أن الإنسان لا بأس أنه يتناول مكمل غذائي دوائي موجود بالصيدليات ومعروف بجميع بلدان العالم، الزنك. معدن الزنك هذا تواجده بغذائنا يعني تواجده نادر أو بنسبة متدنية. أكثر تواجده بالبحار، والبحار معروف يتواجد بالمناطق وبالدول اللي فيها بحار، ومو كل العالم فيه بحار ومو كل المناطق فيها محار، لذلك تقريبا صعب نسبته متواجد الزنك باللحوم، اللحوم الحمراء اللحوم البيضاء، ولكن بنسبة متدنية، يعني نسبته بالمحار أكثر. عموما احنا ناخذ هذا المكمل بحالات الرشح والقريب، نجيب مكمل غذائي الزنك عيار 50 ملي، ويأخذ هذا الإنسان حبة يوميا بعد الإفطار مدة 30 يوم، يكون ممتاز. الإنسان السليم أيضا إذا بده يأخذ كوقاية أيضا جائز يأخذ الزنك، وبالعكس ضروري يأخذ الزنك، يعني كل فترة يأخذ الزنك، بس لكن تكون النسبة مثلا 25 ملي أيضا نفس الترتيب بعد الإفطار مدة 30 يوم. هيك يكون إن شاء الله عزز وسد نقص معدن الزنك، لأنه هاي الفترة الحرجة بدنا نعزز، بدنا نقوي أجسادنا، بدنا ندعم جهاز المناعة حتى جهاز المناعة يقف بصفنا لا ضدنا. وقوف جهاز المناعة إلى جانبنا ويدافع معنا عن أنفسنا، طرد السموم والفيروسات والميكروبات والفطريات، بده محفزات وبده مغذيات. فمحفزات ومغذيات نمنع عنه الأسباب اللي تضر هو السكر والبيبسي والكولا والزيوت المهدرجة وما إلى ذلك، وتحديدا السكر الأبيض. فأي إنسان مصاب برشح بقريب بسعال بأي مرض كان يبتعد عن السكر ويشوف النتائج. يعني لما يكون يتناول السكر ويأخذ هذه الوصفات الطبيعية نتائجها سريعة إن شاء الله، لكن إذا امتنع عن السكر نتائج راح تكون أسرع بنسبة كبيرة جدا، يعني بنسبة كبيرة جدا. فلذلك الإنسان الأفضل في سبيل يقوي مناعته جسمه أنه يترك هذه الأغذية السيئة. أما إذا ما بده يتركها هذا شأنه، ولكن على الأقل بهذه الفترة الحرجة، يعني مثلا انتشار الفيروس وتداعياته وتطوراته، أو على الأقل لما يصاب الإنسان بنزلة برد قوية، رشح أو قريب أو سعال أو أي نوع من هذه الأمراض، يتخلى عن السكر الأبيض سواء مع الشاي مع القهوة. مع الأسف خطأ كثير عالمي يحضر العصائر هاي الطبيعية عنده بالبيت، يعني ما يجيب الجاهزة، يعرف أنه فيها مواد حافظة ومضافة لها شغلات وأمور مضرة فيحضر، وهذا أمر جيد، يحضر العصائر طبيعية بمنزله، ولكن يرتكب خطأ قاتل، وهو أنه يضيف لهاي المشروبات السكر
وهون أنت قتلت هاي المواد بأرضها وتشربها، تأخذ نكهة فقط، أما ما تأخذ أي فائدة، أي فائدة. والشيء بالشيء يذكر، ننبه على نقطة: الفاكهة والخضار ضرورية بهذه الفترة، ولكن الفاكهة أيضا خطأ شائع عند أغلب البشر، يتناولها بعد الطعام، وهذا لا يجوز. يعني الجميع يعرف فوائد وغنى الفاكهة بالمعادن والفيتامينات، ولكن إذا تناولتها بعد الأكل ما تستفيد من هاي المعادن والفيتامينات. 1. 2. تسبب لك تخمة. 3. والأهم، تعمل على تخمرات وممكن تؤدي إلى تسمم غذائي وتعمل لك مشاكل بالجهاز الهضمي. أما الطريقة السليمة والصحيحة مشان نستفاد منها بشكل الصحيح، الفاكهة نأكلها على معدة فارغة، على معدة فارغة قبل الطعام أو بعد الطعام جائز، ولكن بعد ما يكون مر أقل شيء 3 ساعات على تناولي للطعام. يعني بعد تناولي للطعام ب3 ساعات، هنا ما في مشكلة آكل الفاكهة. أما إن كانت عصير الفاكهة الفريش الطازة جائز تناوله بعد الأكل، أما هي بشكلها لا يجوز تناولها بعد الطعام. أما إن كانت عصير جائز، لأنه بعصرها تتخلص من المواد الألياف، تتكسر فيها أمور، فجائز تناولها وما في مشكلة. وإن شاء الله نوضع لكم مثل ما وعدناكم صورة عين الجراد بنهاية هذا الفيديو. ودوما نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.